فارس قنديل صاحب الاوتيل. المشكله اللي ممكن تعطل اي جوازه انك مش لاقي عروسه عجباك. ما توقعتش ان انا هلاقي عروسه حلوه كده. او انك مش عارف تحدد ميعاد الفرح. احنا هنتخطب دلوقتي وبالليل نتجوز. او انك تلاقي اللي بتحبها. طب مش جايز بقى احبك انت؟ انا بقى مشكلتي في الجواز حاجه واحده بس، مش هتجوز.